الميكانيكال فنتليتور هو عباره عن ماشين يعني ديزايند علشان يحاول ان هو يوجمنت او يريبليس البيشنتس ماسلز ان performing the work of breathing. يعني بنحاول نساعد عضلات المريض اللي هي بتعمل عمليه البريذنج علشان تقدر تقوم بعملها بشكل افضل، او ان هي اكشولي هو ما يقدرش البيشنت يعمل اصلا عمليه البريذنج، فاحنا بنعملها بالنسبه يعني بدلا عنه. فالفنتيليتورز الموجوده زي ما احنا شايفين كده، في امثله ليها زي ما احنا شايفين هنا كده. ممكن حاجه تبقى ديسكتوب مثلا، او ممكن حاجه تبقى موبايل بالشكل ده كده. هدفها انها في الاخر تاخد انرجي، وفي الاخر تطلع هواء بالنسبه للبيشنت يساعده ان هو يعمل البريذنج بتاعه بشكل افضل. الانرجي اللي بتخش للفنتيليتور ممكن تكون في شكل كهرباء او في شكل كومبريسد اير. والكومبريسد اير ده بيبقى دايما موجود عندنا في المستشفيات، في يعني في كل اوضه في السنترال ميديكال جاس نتورك اللي بتبقى موجوده في المستشفى. طبعا هو بياخد برضو اكسجين مثلا برضو من نفس النتورك، بس احنا بنتكلم على سورس اوف انرجي ممكن يبقى كومبريسد اير اللي هو موجود في الايه ميديكال جاس نتورك الموجوده في المستشفى. لو احنا جينا نبص بقى على الاناتومي اوف ريسبيراتوري تراكت، احنا عندنا في الاول خالص الريسبيراتوري تراكت بيبتدي طبعا في النوز. النوز بيبقى بعد كده في نازوفارينكس، بعد كده بيبقى في الاوروفارينكس، وبعد كده بيخش بعد كده على الجزء اللي فيه الفوكال كوردز، بيبقى فيه تراكيه بتبقى موجوده، بعد كده بتخش بعد كده على البرونكاي، وفي برونكيولز بعد كده بتنتهي في الاخر خالص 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 تحت خالص في اخر الشجره بتاعه القصيبات الهوائيه بتاعتنا، توصل للايه الفيولاي. الفيولاي دي هي اللي بيحصل بينها وبين الكابيلاريز الاكسشينج اوف يعني اكسجين وسي او 2 علشان نقدر ان احنا نغير الدم اللي هو فيه سي او 2 ده نخلي فيه اكسجين بدل السي او 2 عشان يقدر بعد كده ينقله لكل الاعضاء بتاعه الجسم. لو احنا جينا نفكر في الميكانيكس بتاعت الريسبيريشن، لو تخيلنا احنا عندنا مثلا حاجه زي بالونه كده، يعني هنمثل اللنج انها بالونه، والتشيست سبيس نفسه او التشيست وول نفسه اكنها ازازه محطوطه حوالين البالونه دي. يعني لو احنا خدنا الفوهه بتاعه البالونه دي حطيناها هنا بحيث انها تايتلي كلوز الفوهه بتاعه الازازه دي، وجينا بعد كده عملنا يعني جينا شفنا البريشر هنا كده، هنلاقي البريشر جوه زي البريشر بره، مفيش اي اختلاف. فعشان كده البالونه تفضل زي ما هي ما اتنفختش. لو انا جيت بشكل من الاشكال سحبت هواء من الجزء اللي هو الخارجي دوت، الجزء اللي بين البالونه وبين الازازه اللي حواليها، لو احنا سحبنا انرجي هنا، سحبنا هواء من هنا، اللي هيحصل ان احنا هنكرييت نيجاتيف بريشر هنا، هينفخ لنا البالونه دي. ممكن نفضل اكشولي نسحب هواء لغايه لما يبقاش فيه هواء خالص، وساعتها البالونه تملى السبيس كله. الريسبيريشن بتاعنا، عمليه الريسبيريشن بتاعنا بتتم بنفس الطريقه بالظبط. احنا بنكرييت نيجاتيف بريشر في الهواء في الاريا اللي حوالين اللنجز، اللي بين الشيست وول وبين اللنجز نفسها، اللي احنا بنسميه البلورال سبيس، والنيجاتيف بريشر ده هو اللي بينفخ لنا اللنجز. اوكي، فاحنا اكشولي لما بنيجي مثلا نحرك الدايفرام اللي هو الحجاب الحاجز، هو فعلا بيعمل الكلام ده. يعني حركه الدايفرام باستعمال الماسلز بتاعت البيشنت هي دي اللي بتكرييت النيجاتيف بريشر ده، وهي اللي بتخلي الايه، وهي اللي بتخلي اللنجز تتملي بالشكل ده. وانس ان احنا شلنا النيجاتيف بريشر ده، وانس ان احنا مجرد بس من ريليس الحاجه اللي بتعمل نيجاتيف بريشر، اللنجز بترجع تاني يعني بطبيعتها انها ترجع للايه، للزيرو بريشر بتاعها تاني، انها ترجع بنفس البريشر اللي كان موجود في الايه اتموسفيريك بريشر. اوكي، فالجزء الاكتيف اللي موجود عندنا هو الجزء بتاع ان احنا نخلي فيه نيجاتيف بريشر، وانس ان احنا عملنا ريليس النيجاتيف بريشر ده بنرجع تاني للوضع بتاع الايه اللي هو في اخر الدوره بتاعه التنفس بتاعتنا، ان احنا ما يبقاش في عندنا يعني اللنجز بتاعتنا ما تبقاش مليانه. نبتدي بقى بالجزء المهم اللي عندنا في اللنجز، اللي هو الجزء اللي هو بتاع الالفيولاي. الجزء بتاع الالفيولاي ده يعني لو احنا بنتكلم عليه، هو ده الجزء اللي بيعمل اكسشينج للاير بتوين الهواء اللي جاي بيملى اللنجز ده وبين الكابيلاريز اللي هي جايبه الدم من القلب، علشان بعد كده تعمل له اكسشينج اوف جاسز يعني، وبعد كده ترجع بيه عشان يتوزع بعد كده على كل اجزاء الجسم. يعني من الفيزيكس هنلاقي حاجه لطيفه جدا جايه من القانون اللي احنا هنوريه دلوقتي حالا ده، ان البريشر within a truly spherical alveolus بالباسكال بيبقى normally calculated as twice the surface tension
divided by the alveolar radius. احنا عندنا كل واحده من دول بيبقى لها سيرفيس تنشن. سيرفيس تنشن معناها ان في عندنا هنا يعني ستريس بيحاول ان هو يخلي السيركولار سبيس دوت اللي هو المرن ده بنحاول يخليه ان هو يتقلص يبقى اقل ما يمكن. اوكي، فبيسكلي احنا عندنا هنا البريشر الداخلي اللي جوانا ده اللي جوه الالفيولس ده بيساوي توايس تي اس على ار. اوكي، لو احنا بصينا على الكلام ده هنا كده وقارنا بين الفيولس الريديوس بتاعها سمول ار وواحده ثانيه الريديوس بتاعها توايس الكلام ده اللي هو توايس سمول ار، هيبقى عندنا مشكله الحقيقه ان احنا هنلاقي ان البريشر اللي عند الار الكبيره اللي هي الار دي هيبقى عندنا هنا توايس ار هنا، وفي الثانيه هتبقى ار بس. يبقى معنى كده البريشر بتاعنا هيبقى فين؟ البريشر الاكبر هيبقى فين؟ هيبقى في السمول الفيولس. اوكي، دي الحقيقه مشكله. ليه بقى؟ لان احنا لو عندنا الوضع ان هنا البريشر اكبر اللي هو هيبقى توايس تي اس على ار، وهنا البريشر اصغر اللي هو تبقى توايس تي اس على توايس ار، يبقى معنى كده السمولر الفيولاي سمولر الفيولس دي هتتند انها تامتي في ايه؟ في اللارجر وان. يعني هي تفضل تكبر زياده ودي تفضل تصغر زياده، كل ما دي تصغر زياده يبقى البريشر بتاعها اكبر، يبقى معنى كده تفضي زياده. فهل الكلام ده هو اللي بيحصل؟ طبعا الكلام ده ما بيحصلش فعلا في الايه؟ في اللانجز. اللي بيحصل فعليا ان المفروض الكبيره تفضي في الصغيره. فالحقيقه اللي بيعمل بقى حاجه اللي هو بيعدل القانون ده، اللي بيعدل لنا القانون ده بحيث ان هو يسمح لنا ان اللارجر الفيولاي تفضي في السمولر الفيولاي بحيث ان كلهم في الاخر يبقوا كلهم الديستندد بنفس المقدار، هو ان السيرفيس تنشن تيرم دوت اللي هو تي اس ده ما هواش كونستنت. ده اكشولي بيبقى فيه ماده جوه الفيولاي بنسميها سيرفاكتنت. السيرفاكتنت ده بيريديوس السيرفيس تنشن in proportion to the change in the surface area. يعني ايه؟ يعني بيسك كل ما السيرفيس اريا بيزيد كل ما السيرفيس تنشن بتاعنا بيقل. اوكي، فده طبعا بيغير لنا الكلام ده لان بيبقى فيه هنا تيرم يعني بيسك متناسب مع السيرفيس اريا. اوكي، فبنلاقي ان في الاخر البريشر فعلا في الاخر بيعتمد على ار مش بيعتمد على واحد على ار. يعني نتيجه لكده ان الفيولاي الريديوس بتاعها اكبر هنلاقي ان البريشر اللي جواها اكبر، فهتفضي في الايه؟ في السمولر الفيولاي لغايه لما كله يبقى ايه؟ يبقى بنفس الحجم تقريبا او نفس الريديوس بعد كده. اوكي، فبيسكلي the smaller the surface area of the alveolus the greater the reduction in the surface tension. يعني ونتيجة لكده الجاس بيفلو من larger to smaller alveoli. هنديفاين حاجة مهمة جدا بنسميها lung compliance. lung compliance هي بتعبر عن الاكسباندابيلتي بتاعة اللنج. اوكي، يعني ايه الاكسباندابيلتي؟ يعني لو انا قلت ان في عندي high compliance lung معناها ان اللنج بتexpand easily. اوكي، يعني بتتمدد يعني اكن مثلا عندي بالونه سهل ان انا انفخها. اوكي، لو انا بتكلم مثلا على كومبلاينس اقل يبقى معنى كده بتكلم على ان انا اكني بنفخ مثلا حاجه تبقى ثيك، يعني مثلا اكني بنفخ كوره مثلا كره قدم. كره القدم ما اقدرش انفخها يعني بان انا انفخ فيها، ده لازم احط منفاخ ببريشر عالي عشان ينفخها لي. فالهاي كومبلاينس معناها انها حاجه بسيطه سهله بحط عليها شويه بريشر قليلين بلاقي ان هي بتكبر بشكل كبير. الحاجه اللي لو كومبلاينس معناها لها العكس، محتاج فيري هاي بريشر عشان اكبرها بحجم ما يبقاش كبير قوي. فبيسكلي الكومبلاينس بيبقى generally defined by الفوليوم على البريشر بتاع الحاجه اللي انا بتكلم عليها. لو انا بتكلم على delivered tidal volume of V، tidal volume ده اللي هو يعني هو ده الفوليوم اللي انا باخده كل respiratory cycle. اوكي، بعرف حاجه اسمها dynamic compliance هي عباره عن V على P peak البريشر بيك، وبعرف حاجه اسمها static compliance ان هي عباره عن الفي على البريشر اللي هو بلاتو. يعني ايه ده ويعني ايه ده؟ لو احنا بصينا بقى على الكيرف بتاعنا بتاع الريسبيريشن بلاقي الريسبيريشن بيمشي كده بالظبط، بيبقى هو لو في الاول خالص قبل الشهيق قبل الانسبيريشن، وبعد كده بيبتدي يزيد البريشر. اوكي، يعني بحط بقى نيجاتيف بريشر جامد قوي عشان ابتدي بقى ازود الايه؟ البريشر مع الوقت. اوكي، لغايه لما اوصل لبيك للبريشر، وبعد كده بلاقي ان يعني بعد البيك دي هو بينزل بسرعه. اوكي، ويريتش بلاتو. اوكي، بعد كده في الاكسبيريشن بيبتدي بعد كده ايه؟ بيبتدي بعد كده ينزل بسرعه عشان يرجع تاني زي ما كان البريشر يرجع تاني اتموسفيريك. اوكي، فالجزء اللي فوق دوت بسميه البيك
inspiratory pressure. الجزء اللي هنا ده بسميه بلاتو بريشر. اوكي، لو احنا جينا بصينا على الفوليوم بريشر كيرف، اوكي، اللي هو بتاع اللانجز وهي بيحصل لها اكسبانشن في الانسبيريشن والاكسبيريشن، بلاقي ان انا ببتدي من النقطه دي اللي هي الاند اكسبيراتوري لانج فوليوم، وابتدي بعد كده اعمل انسبيريشن في السايكل دي كده في اللاج اللي هي لونها ازرق دي. اوكي، بوصل هنا لبريشر عالي جدا، وفي نفس الوقت في عندي يعني نفس النقطه دي بوصل عندها البيك لانج فوليوم بتاعتي. بعد كده في الاكسبيريشن ببتدي طبعا بيقل البريشر، اوكي، لغايه لما انزل خالص، لغايه لما انزل للنقطه اللي هي اند اكسبيراتوري لانج فوليوم اللي انا كنت بتكلم عليه. الهيستريسيس اللي في النص دي لو احنا فاكرين الورك دان بيبقى عباره عن انتجريشن بتاع بي دي في، فمعنى كده ان انا بانتجريت الفاريبل اللي هنا ده دي الفاريبل اللي هنا ده، فمعنى كده لو احنا بصينا هنلاقي هنا في بوزيتيف لوب هنا كده، او بوزيتيف لاج هنا كده، وبعد كده في نيجاتيف لاج لان احنا راجعين عكس الاتجاه. فيبقى معنى كده الجزء اللي في النص ده بيعبر لي عن الورك دان داخل الايه، داخل اللنج في اثناء عمليه الريسبيريشن، في اثناء عمليه سايكل واحده بس من الريسبيريشن. الحقيقه الكيرف دوت لازم نتساءل منه، هو ليه في بيك بريشر بالشكل ده وليه في بعد كده بلاتو بريشر؟ لازم نبص نشوف الكلام ده بقى في الفيزيكس عامل ازاي، او هو براكتيكالي بيمثل ايه بالظبط.